اجاني تعليق اليوم، شوفوا شو مكتوب فوق. فقلت لازم اعمل وصفة كتير مفيدة للسعلة وعن تجربة. كلكم ركزوا معي بالوصفة. بتجيبوا الكباية وعندي هون ملعقة زنجبيل مطحون. زنجبيل مطحون بنحطها بقلب هيدي الكباية. عندي مي السخنة هون، حارجع ضيفها فوقهم. هيدي الوصفة مستحيل شو حتستفادوا منها، خاصة في اشخاص بتعاني كتير بهيك طقس وبهيك جو بالسعلة. عملوها صدقوني حتستفادوا منها. شيروها لرفقاتكم لحتى غيركم يستفيد. عندي هون حامض، رح اعصرها شوي من الحامض. كتير سهلة، جدا جدا سهلة، شوفوا، وكتير مفيد. بيرجع عندي العسل، استعمل العسل الموجود عندكم. اخد معهم ملعقة من العسل تكون كبيرة. عملوا لها هيك وحركوها. صدقوني صدقوني هيدي الوصفة فعالة ومجربة. إذا كان معكم سعلة قوية فورا ترتاحوا منها. بالهنا والشفا للجميع. بسم الله.